هاد الخطرة راكم تشوفوني face à face. راني حايب vu que كملت غير كيما Hogwarts Legacy، كملتو complet، ضربت فيها 50 heures. غير l'information على كاين اللي تفرحوا، voilà، تفرحوا ماشي طويل 50 heures، اللي سامي 60 على بلي راح يفرح، ماشي طويل بزاف pour un RPG. 50 ساعة ماشي حاجة، par exemple كاين موجود تشبع فيها 200 heures. Du coup حايب ندير une review، راح نهضر principalement على زوج عفايس، زوج ماشي زوج. عندك les défauts تاع ال jeu و les points positifs تاع ال jeu. Du coup باش نكملو sur عفسة مليحة، نبداو ب les défauts. نقدر نقول بلي ال défaut الاول واش كتبت، ال défaut الاول تاع ال jeu تقدر تقول بلي c'est les murs invisibles، هما العفسة الاولى les défauts. شغل كاين بزاف des places وين par exemple زعما نحب ندروج نصوتي direct، non، لازم ندير le tour هاك داخل بودلار. كاين بزاف وين شغل تبان بلي تقدر تصوتي بصح non، كاين mur alors que c'est pas la peine. كاين شغل un peu trop pour un jeu تاع 2023 open world، alors que c'était possible ميديروهاش هذيك، تقدر تصوتي تقدر شغل تروح plateforme. Je pense هذا هو ال défaut الاول. ال défaut ال deuxième اللي هو اللي يقلقني اكثر، l'inventaire تاع ال jeu. L'inventaire تاع ال jeu مفهمتش، عندك شغل inventaire infini، les items الاخرين شغل تلم les herbes، les potions، كل ما حبيت maximum، شغل تلحق la limite. بصح في الحوايج العفايس انتيك تاع ال jeu فيهم و la limite صغيرة بزاف، pratiquement مكاش كاع كيفاه توغمونتيها. كاين شوية شغل les ennemis تاع مين طلع بهم شوية، بصح ماشي حاجة، مكان aucun moyen تطلع les inventaires. تسمى à chaque fois تحب تلم حوايج، à chaque combat كبير يخلص لك les items تاع حوايج ولازم تعاود تروح تبيعهم ترميهم، à chaque fois تعاود ديرها. هذيك عفسة تقلق، هذيك هي العفسة اللي كتقلق بزاف في ال jeu. عندك troisième défaut، je pense c'est les énigmes تاع ال jeu بزاف ساهلين، surtout تاع ميرلان كاع يعيوني، شغل ما عجبونيش كاع. كاين غير اللي عندهم تاع sortilège Depulso، Accio Depulso، غير هادوك شغل les stages، كاين شغل des missions spéciales داخل بودلار عليهم، هادوك هما اللي صح تخمم راسك شوية، شغل plateforme تسيي تحطهم، هادوك تخمم. C'est les seuls اللي شغل جاوني انتيك، هذا jeu تاع énigmes c'est bien، باقي شغل jeu تاع poubelle littéralement. Énigme تاع ميرلان تصوتي برك، تصوتي في ال plateforme، مكان له. عندك quatrième défaut، ال gameplay تاع Infiltration و Alohomora اللي كاين، اللي حكم تاع Infiltration. عندك شغل sortilège débloqué تاع invisibilité، بيه تبدا شغل des missions تدخل et cetera. ال problème c'est que داخل ال jeu شغل بلايص وين درتهم فيهم infiltration pour la mission، je sais pas، par exemple وين les professeurs ولا معلم في بودلار، غير في la mission تقدر شغل يفيقوا لك وتخسر. شغل كي تكمل la mission تروح في هذيك البلاصة وكاع الناس تشوفك، حتى واحد ما يهضر معاك. شغل هاد العفسة شغل تخرجك من ال jeu. ما علاش ما normalement à chaque fois كي طيح الليل في بودلار، vu que c'est داخل في ال lore بودلار، متقدرش، كاين des préfets ولا des professeurs يعسو، كاين هذاك، bon مكاش هذاك، نسيت اسمو، اللي عندو قطة هذاك في هاري بوتر، مكاش هو، كاين حطو في بلاصة asiatique. المهم كي تكون normal ميفيقولكش، حتى واحد ما يهضر معاك، ما معاك. وكاين gameplay تاع Alohomora. Alohomora ال gameplay تاعها غير المرة الاولى تعجبك، شغل تعقل كيفاه تفتح البيبان، ومن بعد شغل ديما نفس العفسة. شغل même ال gameplay تاع Skyrim هذيك تاع 15 خير، شغل تقدر تخسر، كاين des moments تكون expert ولا تقدر تخسر، alors que هذيك تاع Alohomora impossible تخسر، impossible، c'est pas fait. الاخرى كاين un autre type تاع gameplay تاع les clés تاع ديدان اللي يفتحو خزاين تاع les jetons تاع ال coffre تاع la maison تاعك. هذا gameplay خير من تاع Alohomora اللي censé يفتح البيبان. شغل لازم تقيس bon moment نفتح، شغل كاين possibilité تخسر، alors que الاخرى تاع Alohomora تضيع وقتك برك. Je pense c'est bon pour le, je sais pas شحال من défaut رانا. Okay, aussi نسيت، aussi كي دير Alohomora على البيبان وتروح تخرج في الديور، تروح تدخل في الديور حتى حنا نهضر معاك، alors que كانت مغلوقة. Normalement كاين gameplay تاع بوليس ولا شغل ما كاش كاع، صافي كيما حبيت حتى واحد ما يتهمهمش. Dommage ما كاش شغل هذيك تاع يفيقوا لك تهرب تزيد تهرب، ما كاش، c'est dommage. Un autre défaut, كاين هذيك، كاين مفهمتش علاه في les grandes villes ال balai ما يقدرش يفوت. راني فاهم كاين certains moments ما يخليوش balai، بصح على بالهم لو كان عندك balai تفوت بيه شغل راح تبلوكي عفايس مازال ملحقهمش les sorts. بصح كاين كيما par exemple مفهمتش علاه في Hogsmeade متقدرش تطير فوقها balai، وعلاه؟ شغل كاين شغل interdiction voler، تحبط معندكش autorisation vol، ما فهمتش. هادي ça fait partie من les murs invisibles اللي حكيت لكم عليها. كاين je pense وكاين le dernier défaut نهضر عليه في ال jeu، شغل عندك ال gameplay تاع capturer، gameplay Pokémon، تكابتوري les animaux fantastiques اللي عندك. Le truc c'est تقدر غير les fantastic beasts تحكمهم. لو كان شغل الحيوان normal تقدرش. انا par exemple في ال jeu نحكم الدجاج، بقرة، كاين même الخروف je pense normal في la variété هذيك تحاول تكابتوريهم، ما يقدرش. شغل هذيك la valise تاعك يقولك ما لقاش animal يحكمو، ما يعتبرهمش في la ferme. شغل débloquer une ferme في l'histoire، ما يعتبرهمش كحيوان تقدر تربيه. C'est dommage. ماذا بيا ندير هكا خروف يكون فيديو نهار العيد. كملنا pour les défauts. كاين défaut نسيت، كاين les bugs من داك ça bug. كاين deux fois وين صرات لي بزاف بزاف عيانه. المره الاولى c'était كاين واحد challenge تاع les vagues، les ennemis attaquent par vagues، كاين déblocage ennemi و débloquer. اما وقتلتهم كاع، خاص بقاني ennemi واحد، وكي شغل كي تلونسي la quête هذيك شغل يغلق لك ال terrain متقدرش تخرج. ال problème c'est que ennemi خرج من هذيك la zone، شغل réussi يفوت les barreaux، تسمى راه من اللور مازال عايش وما لقانيش. شغل c'est un mur، ماهوش يشوفني، ماهوش يطاكي فيا، انا شويه منقدرش، بصح منقدرش معايا aucun moyen، تسمى j'étais obligé نانولي la mission ونعاودها باش نقدر نديرها. La deuxième fois صرات لي c'était contre ال boss تاع شنو، ماشي رانا Rookwood، Rookwood المرة الأولى، non, deux fois صرات لي Rookwood. تعرفت معاه à un moment donné، شغل disparaît، بقى low PV، شغل انا تاع téléporta ما عاودش بان، تسمى قعدت غير نقتل في les ennemis ما خلاصوش. شغل les ennemis الاخرين غير هو اللي important باش تكمل la mission، تقتلو يحبسو les ennemis بوبي، هو disparaît ما ولاش، قعدت غير نقتل فيهم jamais كاع. تسمى فهمت بلي كاين problème، عاودت la quête من جديد شويه صامت، تسمى هذيك اللي قلقتني بزاف. كاين troisième fois صرات لي c'était مع l'assistant تاعو، نسيت واسمو، المهم واحد l'assistant تاعو هي تقلبو في la quête تاع Natty، la même chose برك هو غلبتو بزاف بالخف parce que ديبلوكيت Avada Kedavra وتمشي على les boss تاع Avada Kedavra. Du coup هو شغل كي خبطو بيها disparaît، شغل ما فهمتش كيفاه la quête تاع la conseillère واش درت، mais كي تريت عليه disparaît، بوباو les ennemis، normalement هو يعاود يبان après، mais شغل techniquement قتلتو disparaît، بقاو يبوبيو les ennemis، بوبيو بوبيو بوبيو. Du coup معليش كيفاه، du coup la même chose j'étais obligé bon تماك نعاود خليتهم قتلوني باش نعاود ال combat، وسيتها plusieurs fois. Plusieurs fois كي ندير عليه Avada Kedavra يعاودني هاد ال problème. تسمى du coup سيت نغلبو بلا ال spells هذاك، sinon يبوغي لي ال combat. Du coup كملنا les points négatifs، les points positifs. دوكا نبداو بعفسه خفيفه، c'est la mise en scène تاع ال jeu بزاف شابه، و l'intro تاعها شحال عجبتني، تاع les dragons باكي. وبعدا تشوف هذوك les لازم تشوف ال mode باش يبانو لك، بعد يبانو لك subitement parce que تعرف هذيك بنادم مات et cetera، action كلش. En général كاع les cinématiques شابين تاع ال jeu، شغل pratiquement شغل عندك فيلم هاري بوتر بصح les actions تاع جون ويك، شغل film d'action تاع جون ويك بصح في ال monde تاع هاري بوتر. C'est basiquement هذا هو ال jeu، l'histoire تاع ال jeu. عندك فيلم تاع جون ويك داخل l'univers تاع هاري بوتر. Deuxième point، c'est l'histoire و l'ambiance. شغل دارو شغل اللي دار fan تاع هاري بوتر غير لعبو، parce que sûrement يعجبك، parce que دايما يديرو شغل وين تروح كاين la magie تاع هاري بوتر. شغل تروح تمشي في بودلار تلقى les élèves يمشي فوق الحيط، واحد مدبرس عنده nuage داير عليه، عندك الاخر، عندك نوار يدير لك يصفر لك شغل sonnette. كاين هكا peu partout عفايس في ال magique، تاكل كاين les bonbons هادو برك هما شغل دارو كل مرة واش يصرالك. كاين شغل des trucs بزاف antique، شغل وين تروح شغل راك تحس روحك في un monde magique، شغل كيما في الكتاب، كيما تقرا الكتاب ولا تشوف الفيلم شغل يعجبك. Même les jeux تاع بكري شغل فيه هذيك l'ambiance تاع ال jeu تاع بكري. OK، نبداو. Troisième point positif، le balai. كي débloquer ال balai شحال تولي حالة balader، تروح وين تحب، تحوس partout، تفيق بلي الدنيا كبيرة بزاف، تقدر تحرش ب les ennemis هكا، تروح هكا تروح قدامهم يبداو يطاكيوك، تهرب لهم هكا في وجههم، تحرش بيهم، بزاف هايلة. Du coup quatrième point positif، عندك les personnages. Vraiment كاع les personnages principaux تاع jeu كاع عجبوني، ال professeur Fig هذاك، عندك سيباستيان، ناتي، بوبي، كاين des personnages، شكون تاني كاين في سردك ما كاينش بزاف les personnages، كاين غير هذاك الهندي اللي تاع l'astronomie و les balais، شو عندهم quête وحده. Je suppose هذوك عندهم des quêtes كي تكون في سردك رافنكلو، اللي يعرفها هي رافنكلو. المهم بزاف les professeurs تاع antique، كان عجبني بزاف هذاك بروفيسور شارب اللي عندك les potions، تلقى بلي هو كان Auror، Auror la police في هاري بوتر. هكا يبان cool، باش عندك sortilège stylé كاع اللي يعجبني كاع هذيك تاع ترمي slash، نسيت ما عرفتوش شغل. ايه انا نواصل. Point positif، les quêtes متنوعين بزاف، jamais حسيت روحي نعاود la même chose. شغل كل وحده واش تقدر دير، تعاون عباد، bon général تعاون عباد ولا تقدر عندك même choix تعاون شغل بالدراهم ولا سكار دير سكار تقدر ديرها. Mais vraiment بزاف كاين les duels، كاين les quêtes تاع les professeurs، même باش débloquer les sorts antiques، ça va كل prof يمدلك quête على حساب واش يقريك. كاين déjà تاع سيباستيان، تاع ماتيو، بوبي، بين ثلاثة شغل c'est تقدر تقول c'est des grandes quêtes secondaires. نفس كاين les guildes فوغورد ليغاسي، كاين هادو les personnages، les quêtes شغل عندهم حكاية à part، تقدر ما ديرهمش كاع. ف normalement انا درتها شغل كلش سموث، شغل درت كلش en parallèle، تسمى كلش بان لي avancé normal. نكمل بال plus grand point positif تاع ال jeu، c'est duel. Déjà عندك une variété تاع spells معمرة، bon ماشي مكاش كاع تاع هاري بوتر، impossible يديروهم كاع، بالك c'est possible، بصح هما حبوا يديرو un jeu d'action، du coup حطو les meilleurs jeux d'action، enfin les meilleurs. Spells تاع اكسيون اللي كاينين وتاع plateforme، Action، Repulso. وعندك même des sortilèges شغل de base، شغل ماشي اللي ديبلوكيهم، شغل ديبلوكيهم au fur et à mesure. المهم c'est les dieux، عندك شغل كلش جا في les combats smooth. في l'esquive تاعك بزاف انتيك، شغل عندك spider sense، شغل تعرف وقتاه تستعمل bouclier ولا تسكيفي، شغل بزاف rapide. و les ennemis متنوعين، soit في les humains كاين بزاف، كاين اللي تعقل، كاين اللي شغل كاين les nécromanciens، كاين les animagus، كاين هادوك شغل les mini boss، هادوك شغل يديرو des sortilèges d'environnement، كاين les gobelins، في les gobelins كاين اللي يديرو arbalète، كاين اللي يديرو كاين واش كاين تاني، كاين اللي عندهم شغل stand، يطاكوك ب stand تاع جوجو. كاين les boss تاعك انتيك بزاف. انا عجبني هذاك، نسيت، شغل جاي شغل كلب ماموت هكا، ديبلوكي تولي تركب فوق، تولي تركب فوق، بزاف هايل. كاين غير الحيوانات اللي مشيت، كاين trois ennemis حيوانات، عندك ال crapaud هذاك جاي كبير، عندك l'araignée، وعندك les loups. هادوك يقلقوني، غير هما les ennemis شغل نتقلق. باقي les araignées يقولون شغل challenge، بصح les loups شغل هما اللي التحريشه كاع هيك، ماذا بيهم يكونوا. Je pense هذا هو en tout la review تاعي. هذا واش كاين comme نقولو comme point positif، point négatif. J'espère عجبتكم. انا je vais essayer de نحطها اذا عجبتني، نشوف روحي قبل نشوف اذا شفتوها معناتها ça va عجبت. المرة الأولى ندير فيديو face to face. Bon، مانيش نشوف روحي مزيان، نشوف ال texte اللي كتبتو. Du coup نقول لكم à la prochaine، ابقى على خير.